السلام عليكم يا خوتي. شوفوا المنكر، والله غير تشوفوا هادو الكرارس اللي راهم قاريين هنايا كاع راهم مكريفين. راكو تشوفوا هادو كاع راهم مكريفين في الدخلة تاع دار البيضاء، juste في الدخلة كاينه حفره قد الجزائر. donc ما على بالناش est-ce que خلاوها بالعاني ولا والله ما على بالي، mais راكو تشوفوا خاوتي. ها شوف هادو كاع راهم مكريفين، هادو كاع راهم مكريفين. donc نوري لكم وين راكو تشوفوا خاوتي. ها هادو كاع يتيك راهم مكريفين، ها ماشي واحد ماشي زوج وماشي ثلاثة، وخلي اللي راهم يزيدو يكريفيو وخلي يا خو. ها شوف donc نوري لكم يا خاوتي وين راهي هاد الحفرة. حفرة هاي ليك، هاي ليك. donc تشوفوها، قولوا لنا برك est-ce que هادي حاجة normale ولا est-ce que normal. juste في الدخلة تاع دار البيضاء. شوفوا خاوتي حفرة قد منها، راكو تشوفوا، شوفوا معايا، شوفوا حفرة قد منها ليك، حفرة فيها واحد 20 سنتيم ولا اكثر كاع. هادي complet، ها راكو تشوفوا فيها. هاي هادي تجوز تدخل فيها راحت لك الروده. السلام عليكم. هاي هادو كاع راهم مكريفين. هاي ليك كيما راك تشوف، هادي في الكاليتوس في الدخلة تاع دار البيض. هام ليك الناس كاع راهم مكريفين. راكو تشوفوا الناس en famille، الناس كل واحد كيف كاع راهم مكريفين ومروي. هاولي حبيبي الروضة راحت، راح الروضة بال pneu بكلش، بال pneu بكلش. لو كان ينتقبوا معليش راهم يتقطعوا. شوفوا شحال خاوتي، شوف شوف ال pneu تاعو، شوف. donc est-ce que هادي جاتكم normale حتى الطرف هو كاع كاميرا. السلام عليكم خويا العزيز، الروضة راحت، راحت خويا العزيز. هاك تشوف، ها هذا زوج، معليش تما هادو اللي باينين. ها شوف شو شحال من طونوبيل راهي المستعان حبيبي. ها شوف شوف دور دور شوف منا دور باش نشوف. ها شوف خويا كاع كريفه، كاع راهم كريفين كاع، وخليهم سهلة. بالك بالك حنايا، بالك بحنا 100، هادي حنا بالك بحنا 100. خلي اللي قبلنا وخلي اللي راهم جايين مورانا. ها شوف شوف خويا، شوف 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 الروده كيفاش راهي انتقبت، راحت الروده. هاوليك هذا ثانيك، هذا وين راحت له الروده كيف كيف. ها هذه تعوجت complet. وراهم وراهم صحاب بلدية كاليتوس وراكم. السلام عليكم، الله المستعان.